السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا شيف عمر. اليوم إن شاء الله بنسوي لكم رز برياني، فما تنسوا إن شاء الله الاشتراك واللايك، ونحن بنشكر الناس اللي ساهمونا وسووا لنا اشتراك ولايك، نشكرهم. Today they will make biryani rice. So everybody, I will tell him thank you very much. The people he give me subscribe, I will tell him thank you very much. And today I will make a biryani, so everybody look. I will talk English and Arabic. Okay. معانا اليوم هذا أول شيء شوربة دجاج، يعني معك عظام دجاج تحط فوق النار، تحط شوية حباية هيل وملح وبصل، حبة بصل حبة طماطم، وتسلقه تمام. بعد ساعة ولا ساعة ونص تصفيه منه المي. بس هذا شوربة دجاج. بنحطه الرز، وهذا 5 كاسات رز منقوع بالمي، يعني لمدة ربع ساعة أو 20 دقيقة تحط في المي. Okay, this one is chicken soup. You will put bone of chicken, then you will make boiled with the cardamom hull and onion and 1 piece of tomato. You will boil it, then after 1 hour or 1 hour and a half, you will make from the fire and you will clean the bones. Only soup, chicken soup. And this one is 5 glass of rice. You will keep the rice in the water maybe 20 minutes. You will keep inside. Okay. معنا كمان بصل مقطوع شرايح للدجاج. They will have also onion. They will cut slice. وهذا كمان بصل مقطع صغار. This one also onion for they will cut cubes. This هذا البصل علشان الرز. طيب هذا بصل محمر. This one fry onion for the rice. And this one spices. وهذا البهارات. This one matras curry. And this one كمون powder. And this one yellow powder. And this one cardamom hull powder. هذا matras curry. وهذا الكمون powder. وهذا الكركم. وهذا الهيل powder شوية. وهذا طماطم. This one also طماطم. 2 piece طماطم you will cut cubes. تقطعه كده الطماطم. وهذا الدجاج، يعني ده الدجاج 8 قطعة. This one 8 piece of chicken. You will cut like this. They will put chicken curry. يعني هذا نسوي الدجاج كاري. وهذا الهيل نحط شوية بعدين الرز. This one also cardamom hull. I will put the rice. So everybody look. دحين إن شاء الله تابعونا كيف نسوي. بنبدأ الشغل، تابعونا. بسم الله الرحمن الرحيم. أول نحط الزيت. First they will put oil. This oil for chicken curry. هذا الزيت علشان الدجاج. نحط أول حاجة نحط البصل. First time they will put onion. نحمر البصل إن شاء الله كده لحد ما يتحمر. They will make fry onion until when coming golden color. ما يكون ذهبي لونه. طيب نروح الناحية الثانية. نحط الرز. نحط شوية زيت. بسم الله. شوية زيت. بعدين نجيب شوية البصل هذا اللي معانا. They will put also fry onion, small cubes onion I cut for rice. Little we will put like this. نحط كده وإن شاء الله شوية كده نحمره هو كمان. البصل لما يتحمر كده when coming little fry onion like this you will put cardamom half spoon. تحط نص ملعقة هيل مطحون. بعدين تحركه شوية. تحركه
مع الهيل والبصل. بعدين تجيب الشوربة. بعدين تجيب الشوربة اللي كان معانا تحطه. بسم الله. I will put when coming onion and cardamom whole little fry. You will put boiled chicken soup. هنا الشوربة نحط شوية ملح مشان الرز، ملح اللي يكفيك. Then they will put when I put already soup. Then you put salt, enough salt. Then I will close the rice until coming boiled water. This soup for chicken. وبعد ما حطينا الشوربة نسكره لحد ما يفور. Now coming boiled water. become the soup boiled. الحين فار الشوربة فارت المي. نحط الرز. بسم الله. حطينا ملح وشوربة دجاج. نشوف المي حقه. شوية بعد شوية إن شاء الله يستوي. بعد ما يكون إن شاء الله البصل كده لونه زي ما أنتم شايفين. When coming onion golden color like this, you will put the spices. بتحط البهارات اللي هو هيل وكركم، كمون بودر ومطراس كاري. مطراس كاري and cardamom whole powder and كركم بودر and كمون بودر. حطوا هيك. بسم الله. شوية تحركوا. mix little. Then you will put the chicken. Then you will put the chicken. بعد ما الرز يكون كده شرب مويه شويه. when coming rice like this little boil coming. بعد كده ان شاء الله تسكروا النار. you will make the fire very little. ايوه. بعدين الدجاج كل شويه تحركه كده، كل شويه تحركه علشان ما يمسك. then the chicken always you will mix because no come bone. بعدين ان شاء الله تحط شويه ملح. then you will put salt. after that you will put tomato. يعني بعد كده تحط الطماطم. تحط الطماطم وتحركه. you put the tomato. then you mix. always mix otherwise they will catch down. ايوه. بعدين ان شاء الله تحركوا كده كل ساعة، كل 5 دقائق، كل دقيقتين تحركوا علشان ما يمسك القدر. بعد كده ان شاء الله تجيب مويه فاير. when after that you will keep hot water. تحطوا مويه حر كده شوية مش كتير، مويه حر علشان يستوي معاه. بس كده. شايفين؟ لازم يكون هيك. you see must to come like this little water you put there. بعد كده then you close. after that بعد كده سكروا شوية. وهذا الرز يا جماعة جاهز. الرز جاهز. لازم يكون هيك يعني نص مستوي مش مرة. ما تكتروا المي. انتبهوا المي يعني. كده لازم يكون شوية. بعد شوية ان شاء الله بيروح كل المي. يلا. now the rice is ready. rice is ready. okay. must to come little not cooking very well. الحين يا جماعة الدجاج اهو استوى. دجاج كاري مستوي ما شاء الله. والرز اهو مستوي برضه. now chicken ready and rice is ready. what they will do ايش نسوي دحين؟ بناخذ الرز. بناخذ الرز شوية
من هنا نحط كده، نحط الرز كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بعدين يا جماعة أول ما نسوي كده when they will make like this the rice half you take out half خلي نص خذوا ونص خلوا. نحط كده بسم الله، نحط الدجاج كده مع شوية مرق كده نسوي. بسم الله الرحمن الرحيم. نسوي كده اوكي. نجيب البصل اللي قلنا لكم بصل محمر فراي اونيون يو بوت ليتل لايك ذيس. بعدين هذا اللون شوية حطينا مي ذوبناه شوية، تحط كده علشان يعطيه لون، علشان شوية لون يعطيه يغير اللون يعني. زود شوية لونه، نحط كده شوية لون من فوق ومن تحت. خلاص دحين ان شاء الله نحط الرز الثاني فوقه. الرز الثاني نحط فوقه كده. نغطي كل الدجاج، نغطي كل الدجاج كده زين. بعدين البصل اول نحط، بعدين نجيب المرق ونحط فوقه فوق الرز. هذا المرق الدجاج اللي هو الشيكن كاري، نحط كده فوق الرز عشان يستوي معه، لأن الرز شوية ناقص يعني، فدحين بيستوي مع الشيكن كاري ان شاء الله. تحطوه كده اوكي. بعدين تحطوا البصل اللي الباقي، تحطوا كده البصل وخلاص. Now I keep down rice then chicken inside then the top rice then sauce for chicken curry then fry onion then color. بعدين نحط اللون كده color little coming very good looking. Okay, that's all. Now I close aluminum foil and I keep little fire. دحين بغطي ورق فضة واخلي نار هادي وخلاص بعد ربع ساعة جاهز. وهذا يا جماعة بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Now the rice is ready. هاو جاهز، البرياني جاهز ما شاء الله على الريحة، ورز حبة حبة ما شاء الله ما شاء الله. وبالهنا والشفا الناس بتشوفوا يعني ما شاء الله شيء جميل. بسم الله. حطوا اللايك ما شاء الله. وهذا الرز يا جماعة جاهز بالهنا والشفا. جربوا وما تنسوا اللايك والاشتراك.